السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا النهار ان شاء الله غنشارك معكم الكوزينه ديالي اللي كنتو بزاف كطلبوها مني. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الكوزينه والسيجور، بما ان عندي السيجور في الكوزينه دونك غادي نجمعهم بجوجهم في فيديو واحد، واخا غيجي شي شويه طويل ولكن غادي يكون فيه شويه ديال الافاده. نشرح لكم هذا كل حاجه من خديتها. غنحل معكم ان شاء الله البلاكارات، غتشوفوا كل حاجه كيفاش ننظمها. اذا كان كيعجبك هذا النوع ديال الفيديو خليك معايا حتى الاخر، واذا كنتي اول مره غتشوفي لاشين ما تنسايش تشتركي بالضغط على زر الاحمر وفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد. وضروري ضروري خلي لي واحد البصيمه هكا باش نعرف الفيديو راه عجباتك. ودابا ندوزو ان شاء الله لفيديو ديالنا. الوغ هذه هي التخيله د الكوزينه كما كيبان لكم. عندي هذا هو الباب. انا حيدت الباب اللي كان عندي هنا باش يبقى ليا لي سباس فين ندير التلفازه، واخا كانوا دايرين هما ديجا البرونشمون ديال التلفازه. الباب كان غادي هكا غير يضيقها ليا وغتبقى دائما التلفازه مور الباب. الوغ شنو درت؟ انا حيدت الباب وخليته هكا كامل محلول، قديته فقط بالكبس من الفوق كما كيبان لكم، وخليت الباب هكا واسع. بما ان عندي واحد الباب اللي كيفصل ما بين الصالون وما بين الدخله ديال الدار، دونك انا قلت زعما ما كاين لاش يبقى عندي هنايا الباب، حيت جات لداخل الكوزينه ما كتبانش، واخا يجي شي حد ما كتبانش. دونك في الدخله ديال الباب كما كيبان لكم عندي هاد لي دو، هاد لونتير نديرهم هنايا، هادو ديال اكسيون فيهم الكبير والموين والصغير. انا عندي هنايا الموين والصغير كنحطهم هنايا، وتحت منهم دايره هاد لي دو بوف اللي كان هكا كنحتاجوهم ملي كنبغيو نتغداو ولا كان عندنا شي حد زايد كنزيدوهم هكا للطبله. درتهم انايا هكا كيتحلوا دي رونجمون، باقي ما دايره فيهم والو هاد الساعه، ولكن راهم كبارين كما كيبان لكم. كيمكن لكم تستعملوهم بزاف د الحوايج، ديروا فيهم لي كوسان ديالكم باش تبدلوا اولا. المهم كيمكن هذا انا درتهم دي رونجمون قلت باش نستغلهم. وفوق منهم كاينه لا تيلي، ها هي هادي، هانتوما هنا كاينه التلفازه. مازال بغيت ناخذ هنايا دي زيطاجير ديال ايكيا، مازال ما خديتهمش. بغيت ناخذ وحده هكا تكون طويله وجوج تما صغيورين في داك القنيه حدا التلفازه، باقي ما خديتهمش انا كنبان لكم ماشي مشكل. دونك هي هذه الدخيله. ندورو دابا اونفاس مع الباب شنو كاين. كاينه هاد التليفزه ديالي، ديجا صورت لكم هاد لابارتي هادي من الكوزينه ديالي. وهنا على اليمين كاين لو سيجور، هانتوما دايره فيه هاد السديدرات هادو لي سامبل فلو بلون، ما تقاموش عليا غاليين مره. انا كنت دخلتهم مع الخشب ديال الدار، ولكن الثمن ديالهم ما كيفوتش 1000 حتى 1000 درهم، 1000 1200 درهم كاملين، يعني ما كيتقاموا رخاصين. دونك كما كيبان لكم ندير لكم اولا بعدا واحد النظره شامله على السيجور كيفاش كيجي. هذا هو السيجور كما كيبان لكم، وعاد ندوزو للتفاصيل. الوغ بالنسبه لهنا درت البونش لا كاليتي مزيانه. علاش؟ لان بلاصه ديال الكلاص كتبغي شي حاجه اللي غادا تصبر، لان غنبقاو نجلسو فيه دائما. دونك درت هنا البونش داك 33 وغلفوا ليا بداك الزرق. هاد البونج هذا كيدار المهم حسبوا لي ب 550 درهم للمتر. وبالنسبه للطليمطات خديتها اونتي تاج، فيه بزاف ديال لي كاليتي، كاين كيبداو قيله من 600 ريال ل 30 درهم، وانتي طالعه. انا خديت هذا ديال 70 درهم وكاين ما اغلى منه. دونك انا قلت خير الامور اوسطها. وبالنسبه لهكا الكليسه ديال الكوزينه شي حاجه هكا قلت لي تكون شويه رخيصه، واللي يمكن لي مره هكا لا بغيت نبدل ما تجينيش صعيبه. صافي درت هاد الانتي تاج درتو في الكري كامل. فضلت انا ندير لون واحد باش الا بغيت ندخل هكا خديديات دي كوسان لي ديكوراتيف، يعني ما بقاش انايا مرتبطه بشي لون معين، حيت الكري كنعرفو كيجي مع بزاف ديال لي كولور. بالنسبه للمخدات درت هاد الشكل هذا اللي كيتسمى كيقولوا له باليزه، كتكون هكا في الخياطه من الفوق كيجي هكا مربع، كيجي الشكل ديالهم زوين وكيعطي شكل رومي، ماشي بحال المخدات العاديين. هانتوما كما كيبان لكم
ودخلت هاد لي كوسان هادو اللي فيهم، باش نقرب مزيان، ها هو هاد المخدات هادو كما كيبان لكم فيهم الكغي وفيهم لو بلو، فيهم الصومون، فيهم واحد لو غوز، فيهم لو جون، فيهم الموطارد، ولكن كل خديه دخلتيها معاهم عاد كيخرج اللون ديالهم. انا هنا دابا بديت درت لهم هاد الصفيفر هذا كما كيبان لكم، هاد لو جون هذا كان عاجبني، درت غير 3 ديال الخديات ديال لو جون، هاد لي كادو لي طوالين، ودرت هاد الطابي هادي اولا الهيدورا ديال ايكيا. مازال ان شاء الله غنشارك معكم، خديت الثوب باش غنصاوب واحد الطابي كتقام رخيصه هي ولي كوسان ديالها ان شاء الله. فوق من هاد الكليسه هادي دايره الساعه، ولكن الساعه بلا مريات. كتقولي لهم نتوما دوك العقارب طاحوا ليا، حيت نورمالمون كيخصني نحفر ليهم تما وانا ما حفرتش، لصقتهم غير بهذا السكوتش دوبل فاس وطاحوا. ولكن قلت ماشي مشكل نصورهم لكم باش نقول لكم حتى نتوما بغيتو تلصقوهم ضروري تحفروا ليهم. وفي هاد الجهه هادي نتوما دايره هاد لي زيطاجير هادو ديال بيم، كنت خديتهم بيم وقيله ب 100 درهم اولا ب 99 درهم كما كيبان لكم. كيجيو هما مفروقين وانتم كتديروهم في الشكل اللي بغيتو. انا درتهم على هاد الشكل هذا، سمحوا لي يدي كتحرك بزاف، سمحوا لي. درت فيهم هاد لي بورط بوجي هادو ديال اكسيون، دايره منهم هنايا جوج، وحده هنا وحده هنا، ودايره هاد لونطيرن الصغيره، هاد المصباح اولا الفانوس ديال ايكيا اللي معروف غني عن التعريف، كيدير في ايكيا 60 درهم. ولكن انا لقيت واحد السيد في داك اوسكار ديكو اللي كنت صورت لكم عنده هكا كيجيب حويجات ديال ايكيا، يعني الا كانت هكا شي حد باغي شي حاجه غيلقاها عنده كاين فصله. وهاد لو بو هذا اللي فيه هاد اللوايه هادي ارتيفيسيال، وهاد لو كاشبو تا هو ديال ايكيا. دونك هاد لا بلونط ديال ايكيا هي، وهاد الفانوس ايكيا، وهادوك بورط بوجي ديال اكسيون، وهاد لي زيطاجير ديال بيم كيجي الشكل ديالهم بحال هكا كما كيبان لكم. صافي غندور دابا نوريكم الشكل النهائي. بقات ليا لا طابل. بالنسبه لاطاف الصراحه ما صوبها ليش مزيان، هي كيبان لكم فيها واحد البليصه هكا مقشره. المهم انا غير معديه بها بيد ما نبدلها لان جاتني صغيره ما قداتنيش في الصراحه. نقاد بعدا ديك الهيدوره كما كيبان لكم. بالنسبه للطبيله ديالي هي هادي، حاطه على فوق منها هذوك لي سيت دو طابل دوك اللي كنحطوا فوق منهم الطبيسلات، وحاطه هاد لي بورط بوجي ديال اكسيون مع هاد لي بوجي تا هما ديال اكسيون، وهاد البلاطو ميغوار اللي تا هو ديال اكسيون. درت فيه هاد لا بلونط هادي تا هي خديتها غير من عند دوك اللي كيبيعوا هادشي ديال الورود هكا، جاني الشكل ديالها صغير ولا عجبني. دايره هاد الشميعه هادي اللي كتعطي هكا واحد الريحه زوينه، ومعها هاد البورط بوجي. وكيجي هذا هو الشكل ديال الطبيله ديالي. غنصورها لكم من هنا. هذا هو السيجور. وبالنسبه للوستر دايره هذا ديال ايكيا، حتى هو كانوا دايرين فيهم بروموسيون 49 درهم فقط، الشكل ديالو زوين. انا دايره هو، ودايره في القبص دايره هكا لي سبوت كما كيبان لكم باش تكون عندي الاضاءه مزيانه. بالنسبه لداك الزليج اللي في الكوزينه انا ماشي انا اللي درتو، اللي كاين في الحيط هذا لقيته نهار خديت الدار لقيته تما، ولكن قلت من الاحسن اني نخليه بما انها الكوزينه. خليته ما جاش الشكل ديالو هكا خايب، جا الشكل بحيث لون واحد جا سامبل. صافي هذا هو السيجور كما كيبان لكم. دابا في قلب الكوزينه لداخل وكنشد لكم باش يبان لكم مزيان. كنتمنى انه يعجبكم، وقبل ما تكملي معايا الفيديو كنتمنى انك تخلي لي واحد لايك هكا باش تشجعيني ونعرف ان الفيديو عجباتك. ودابا غادي نكملوا، غادي نرجع لكم كلشي مزيان. هانتوما صافي. دابا ملي كندخلوا كنلقاو هنا الثلاجه فوق منها دوك الشبيكات اللي وريتكم اللي نظمت فيهم، والكوزينه كتجي على هذا الشكل هذا. مع كاينه دابا هكا الضو بزاف الشارجه ما كتبانش بزاف. كما كيبان لكم الكوزينه ديالي ما عريضاش، ولكن نظمت كل حاجه في بلاصتها.
هكا قداتني وما كتبقى حتى شي حاجه عندي مرونه، كل حاجه درت ليها بلاصتها. احسن حاجه اننا نعرفوا يعني ما نخليو حتى شي بلاصه هكا، حتى شي حاجه اللي هكا ما عندهاش البلاصه كنبقاو نقلبوا فين نديروها. من الاحسن تكون كل حاجه عندها بلاصتها باش كيبقى كلشي منظم. الوغ اول حاجه غنبدا بها هي غنشوفوا البلاكار اللي فوق الثلاجه. غادي نجيب السلوم هكا باش نطلع نحلو لكم. صافي انا حليته. هنا بالنسبه لهاد البلاكار الفوقاني دايره فيه داكشي اللي ما كنستعملش دائما، لي بلاطو ديال الضياف. واخا انا ما عنديش الماعن ديال الضياف الصراحه، ولكن هذوك لي بلاطو ما عنديش فين نديرهم. عندي واحد الطنجره كبيره راه هي، عندي هاد الخلاط هذا. المهم الحويجات اللي ما كنستعملهمش دائما هما اللي حطاهم الفوق. وفي هاد الشبيكات هادو كندير داكشي اللي كيبقى ليا من التقضيه اللي باش كنعمر القريعات وكيشيط اللي كنحطو هنا، وداكشي ديال لي كونسيرف. هذا بالنسبه للبلاكار الفوقاني فوق الثلاجه. حداه كاين هاد لاكولون هادي اللي ديجا شاركتها معكم، غنعاود نوريها لكم بالنسبه للناس اللي مازال ما شافوهاش، اللي اول مره كيلتحقوا بلاشين. هاد لاكولون هادي كما كيبان لكم بغيت نقادها، كننظم فيها السلعه ديال الشهر كما كيبان لكم، كتبقى منظمه كل حاجه شاده بلاصتها. هانتوما كتهز ليا كلشي كما كيبان لكم. كاين لتحت دوك هذا الروايد او لاجاي كما كنقولوا لهم، باش كتجي سهله باش كتخرجيها. بزاف ديال البنات عجباتهم باش حطيتها في الفيديو السابق. ها هي وسولوني عليها، صاوبها ليا النجار مع لي بلاكار اللي دفعت ليه. صافي ملي كتاخدي داكشي اللي خاصك كترجعيها لبلاصتها، ساهله. حداها كاين هاد لاكولون اللي باقا خاويه مازال ما صاوبتهاش. بلاصه هنايا خليت الكونجيلاتور بتيغوار، حيت لي كونجيلاتور اللي كيكون كيتحليو الفوق كيبقى يضيع لي سباس اللي فوق منهم. الوغ قلت انا غناخذ غير كونجيلاتور صغيور مع اللي شتي الله يجعل البركه. هنايا بغيت نونكاستري الفور باقي ما خديتوش هو، والميكرووند حاطه دابا هنايا هادي ديال الخبز، وهاد الاله البانيني حاطه هادوك لي بلاطو تما. وهاد البلاكار الفوقاني حتى هو حاطه فيه داكشي اللي ما كيستعملش دائما، بحال الميزان بحال هادوك لي طاس عندي صغيورين. المهم داكشي اللي ما كيتستعملش دائما مخليهم تما بعيد، واخا انا راه كنوصل لهم كما كيبان لكم. ها هو كنسدهم غير بيدي. هذا اللي فيه داك الميكانيزم كيطلع الفوق هو اللي ما كنوصلوش. وهنا حدا مباشره عندي هاد لابارتي هادي اللي دايره فيها هاد البلاكار اللي فوق لا اوت، وهاد جوج لي بلاكار اللي صغيورين. وهنا كما كيبان لكم عندي لا بلاك. هاد لا بلاك كيعطيوها لنا مع الدار هي، وهاد لا اوت عطاوهم ليا. هانتوما ودايره هنايا دي تيغوار، انا ان شاء الله غنحلهم معكم كاملين. دونك اول حاجه غنبداو بها هنايا هاد لابارتي هادي كندير فيها لي طاس. دابا عندي لي طاس في لا ماشين اولا في لافيسيل، دايره فوق دوك لي طاس ترونسبارون. هنا الكيسه اللي كنشرب فيهم الماء اولا بغيت هكا شي قهوه ديالي. وهاد لي طاس هادو كلهم جمعهم في هاد الجهه. وهنا فوق البوطه ولا اوط حاطه كل ما كيتعلق بالفوخ بالفران. دايره فوق دوك لي مول ديال لي كيك ديال الكراتان. هنايا الفوق كاع دايره هذوك لي مول ديال هذا لي كاب كيك. وفي هاد لي رونجمون هادو دايره داكشي اللي صغير كاع كله دايره تما جامعه باش ما يتلفش ليا. هنا دايره هاد لي مول ديال لي كراطا كما كيبان لكم، منظمهم بهاد المنظمه هادي اللي ساعدتني. هادي كنت شاركتها معكم. دايره هادو اللي كندير فيهم باستيشيو ولا بيض ولا هذا. المهم هاد لي مول ديال الزاج، المهم لي مول كاملين جمعهم تما. داكشي اللي كيتعلق بالفران كله دايره تما الفوق، كيمشي له نيشان ما كنبقاش نقلب عليه. صافي دونك صافي. هنا ندير المجيرات ديالي. المجيرات ما درتهمش كاملين قد كما كيبان لكم، انا باش نستغل كل واحد في داكشي اللي بغيت. بالنسبه للمجر الاولاني دايره فيه لي كوفير كما كيبان لكم، منظمه بهاد المنظمه هذه ديال ايكيا. راه رخيصه، ما بقيتش عاقله على الثمن ديالها ولكن رخيصه بزاف. هازه ليا هانتوما الماس كلشي. المهم داكشي الصغير هنا بالصفارات معلقات الصغار. هاد البلاصه هذه كبيره. وهنا دايره هذوك القطبان هما قرابين ليا، ما بقاش نقلب عليهم، كلشي قريب ليا. هذا بالنسبه للمجر الاول.
بالنسبه للمجر الثاني شويه كبير عليه، دايره فيه داكشي ديال العطريه، داكشي اللي كنحتاج في الحلوه. هنايا هاد القريعات هادو كانوا عندي في واحد هكا دوك اللي كتكون كدور. صافي بغيت نحط حتى شي حاجه فوق البوطاجي، حيدتها ودرت هادو وناطوندو ناخذ ديال ايكيا حيت كانوا اون روبتور دو ستوك. دابا راهم رجعوا ان شاء الله ناخذهم، ولكن قلت ماشي مشكل نصور بهادشي اللي عندي. هنا كندير هذا باقي خصني نتقطى داكشي ديال القطنيه كامل اللي تسالى، ماشي القطنيه باردون، ديال العطريه اللي تسالى لي باقي ما تقطيتوش. وهنايا هادو حتى هما كنت خديتهم من المعرض، الساله جديده، الناس الساله جديده غيعرفوا المعرض. هاد القريحات زوينين، خلاهم لي ب 160 ريال وراهم كبيبرين ماشي صغيورين بزاف. كندير فيهم هانتوما كما كيبان لكم. دايره هنايا شوكولا فيغميساج، شويه الجنجلان، هنا دايره الورد، هنا دايره الشوكولا، هنايا النافع، هنايا بيبيت شوكولا، هنا دايره هاد الزرع هادو كما كيبان لكم، جوز ايفيلي، شويه ديال الذره، وهادو هما باقيين خاويين. وهنا لداخل هانتوما دايره داكشي ديال الحلوه، هادو ديال لي كاب كيك، هاد السيته هادي، هادو هما ديال لي كاب كيك، هادو اللي كنزين بهم هكا ملي كتكون عندي شي بلا. هادشي كله جمعه في هاد المجر كما كيبان لكم، كيبقى كلشي عندي منظم. هاد المجر كذلك اكبر، هذا خليته السريبتات ديال الكوزينه كما كيبان لكم، دوك اللي كنخدم بهم هكا في الكوزينه كلهم دايرهم هنا. وهنايا دايره هاد لي ساكادو اللي كنبقاو كل مره كنقلبوا فين غنديروهم، دايره لي ساكادو ديال الثوب هنايا. وهنا دايره داك هذا البابي الومنيوم، بهاد البابي كويسون سولوفان، كندير حتى الباكيه ديال الميكات ما كايناش ما بقات لياش. وهنايا منظمهم غير بهادو ديال كنت خديت فيهم لي طاس، هاد لي بواط هادو ودرتهم هنا باش يبقى لي داكشي كله مطوي ومنظم مزيان. هانتوما والمجر الاخراني كاسرولي درت فيه لي كاسرول كما كيبان لكم، هانتوما دايره فيه الكاسرونات ودايره فيه هذا هنايا حيت ما عنديش شي بلاصه فين نديرو، هو وهاد هاد الميكسور. هانتوما ساهل كيمشي. صافي هادو هما المجيرات ديالي. غندوز دابا هنايا نوريكم هاد البلاكار. هذا البلاكار الاخر اللي هنايا نسيت هذا ما وريتهولكمش، هذا دايره فيه جميع الكيسان ديالي، كيسان اتاي، كيسان ديال المناضل، كيسان العصير، كيسان كاملين كنديرهم هنايا. انا ما عنديش المعين كثر كما سبق لي وقلت لكم، كندير هنايا فقط المعينات اللي كنستعمل انا، يعني المعين ديال الضياف باقي ان شاء الله باقي ما تكلفت بهم. ان شاء الله ناخذ شي بوفيه هكا في الدخله ديال الدار وندير فيه المعاد، ناخذ المعينات ونديرهم فيه. صافي هنا جايه دايره هاد لاباغ هادي، هاد لاباغ بحال ديال ايكيا ولكن ماشي ديال ايكيا، ورخيصه على ديال ايكيا. ديال ايكيا وقيلا كدير شي 100 درهم ولا ما عرفت، هادي 10 دراهم للمتر وما كتصديش. هذا هو اللي اهم، ديال ايكيا غاليه وكتصدي. المهم حنايا انا دائما كناخذ الحاجه اللي كتوالمني، كنقدم الحويجات الاخرين. بحال دابا انا عجبوني هادو ديال ايكيا كانوا عاجبيني خديتهم، ولكن لاباغ ما خديتهاش جاتني غاليه، ما صافي وما غاليه اولا وكتصدي، يعني جوج الحوايج. خديت هاد لي كروشي حتى هما من ايكيا، وهاد لي بو هادو كما كيبان لكم راه معروفين. هانتوما شوفوا لاباغ كي دايره كيفاش. هذا خديتها غير من عند الدروغري كدير 10 درهم فقط المتر، ولكن لي كروشي خديتهم من ايكيا. وخديت هادي باقي بغيت ناخذ لها هكا شي قريحات ديال الزيت هكا صغيورين ونحيد هادو اللي عندي هنا مبقاوش عاجبيني، قلت صافي تناخذ لها هادي. خديت هادي هي الاولانيه، خديتها كما قلت لكم عند داك السيد اللي في شارع التوب اوسكار ديكو، هو اللي كيجيب هادشي ديال ايكيا، يعني ما كتحتاجيش كاع ديبلاصي حتى لكازا. شوفوا الشكل ديالها كيفاش جا. هنا لتحت دايره لافيسيل اللي حتى هي الله يعمر ليها الدار، هذه ديال بيم ديجا شاركتها معكم. وهنا كاين هذا البلاكار هذا اللي كنستعمل بزاف هو اللي فيه الطريسلات وداكشي اللي كنستعمل يوميا. هانتوما انا درت 3 ديال الطبيقات باش نستغلهم مزيان. الفوق هاد البلاصه دايره زليفات الكبار، وهنا دايره هاد الزليفات. دوك الكميسات ما كنستعملهمش بزاف، دوك الطريسلات الكبار حتى هما ما كنستعملهمش بزاف. هنا دايره هاد السيرفيس ديال الطباصل. تما لداخل هذيك البيضه اللي كتبان لكم، هذيك اللي كدار فيها الشميعه وكيتحط فوق منها البريق كيبقى سخون فوق الطبله. ودير دوك الطبيصلات ديال ليطاس اللي بقاو ليا. وهنا دايره هاد السيرفيس ديال الطباصل الكحال. هاد الطبيصلات هادو هما اللي كنستعمل يوميا. وبيان سور هاد المنظمه اللي شاركت معكم ها هي، شوفوا شحال هزه ليا هنايا. صافي هادشي اللي كاين هنا. وهنا كيجي الليفيي
فيه هذيك خديتها هي من ايكيا، هي وداك الديستريبيوتور ديال الصافون وديك الشيته. وهنا لتحت كاين غير ربوطات، واعزكم الله لا بوبيل يعني ما كاين لاش نحلها، وباقي ما نظمتهاش مزيان، ان شاء الله ننظمها ونحلها لكم واخا هكاك. صافي هنا كاين هذا البلاكار الاخر، دايره داكشي اللي كيكون شويه عالي. ها نتوما هنايا ما دايرش 3 ديال الطبقات، دايره غير 2 طبقات. الفوقانيه خديتها كبيره باش ندير فيها اي حاجه اللي عاليه، بحال لي تيرموس، بحال القريعات، بحال ديك السوبيره، كلهم درتهم الفوق. وهاد لابارتي هادي جمعت فيها داك لي بواط ديال الميكات اللي كيبقاو دائما هكا كيدوروا قدامنا، درت لهم بليصه ديالهم حتى هما باش ندير هاد الخوات نحطها فيها. ودايره هاد لي بول اللي كنخدم بهم دايرهم هنايا. وحده كاين هذا ديال الشوفو، ها هو دايره بلاكار ديال الشوفو، راهو عندي محلول من الفوق، ولكن ملي كنبغيو ندوشو ضروري كنحل الباب ديالو وكنحل الشارجون. وهنا معلقه هاد اللعيبه، هاد المنظمه هادي منظمه فيها هكا السكر ولي طاس ديال القهيوه ديالي. وهنا دايره هاد لي كوان هذا فهاد القريعات، كل مره شنو كندير فيهم، الا كان عندي كوكيز كندير كوكيز، كل مره شنو ولا كندير هكا شويه د الفاكهه حاطه على هاد الخشيبات هادو كيجي الشكل ديالهم زوين. وهادي لاباغي ديال القهوه كاينه هنا لتحت كاينه لاف، هادي لا ماشينه لافي. وحده كاين هاد المنظمه هادي اللي كنت ديجا حتى هي شاركتها معكم، غير بالنسبه للبنات اللي باقي ما شافوهاش. ها هي كنظم فيها المواد ديال التنظيف. هذه بدلتها درت هذه كبيره حيت هذيك القرعه ما كانتش كتقدني. دايره المواد النظافه كلهم هنايا، دايره هنايا الصابون اولا الديتيرجون ديال لا ماشينه لافي، دايره ساني كروا ولا مسيو بروبر. هانتوما كما كيبان لكم حتى هي جامعه ليا هادشي كامل وكيبقى هنا منظم. صافي وهاد الجهه هادي كاينه الشمش، بغيت نحلها لكم ما كاينه الشمش، بلاتي نسد مزيان باش ما نشوف باش تسد. المهم انا نقصت باش شويه. ها هي كيفاش كتجي. كاين عندي هنايا هاد الشارجون هذا اللي دايره فيه ستور، انا كنحط دائما تسليله ديال الديسيرت خوات دابا، المهم ماشي مشكل. وهنا دايره هاد لاباغي ديال القهوه هذه اللي كنديروا فيها القهوه اليوميه، ماشي بحال الاخرى كتكون هكا مره ملي كتبغي هكا شي طاس، مي هذه ديال القهوه اليوميه ديال الفطور وهذا. صافي هذه هي الكوزينه ديالي وهذا هو الشكل ديالها، كنتمنى انها تعجبكم. شوفوا الشكل كيفاش كيبان. ونسيت ما قلت لكمش بالنسبه للطابي، هذا الطابي هذا راه الموكيت كيتقطع بالمتر، حسبوا لي ب 180 درهم المتر. خديتهم من ديور الجامع، الناس د الرباط اللي عارفين ديور الجامع عند مالين ديال الزرابي عندهم المتر، عجبني هو اللي كنت كنقلب عليه في الصراحه. درتو هنايا كما كيبان لكم في هذا السيجور هذا، ودرتو هنايا في الكوزينه في طوله الكوزينه كامله. هذا هو الشكل ديالو. هذا هنايا كاين بالمتر، ولكن كاينين الرولويات، كل رولو شحال فيه في العرض. بالنسبه لهذا درت فيه 60 سنتيم في العرض، هذا ديال هنايا. وبالنسبه لهنايا فيه غير 120 في العرض. كتلقاو نتوما تشوفوا العرض على حسب اللي عندكم، وبالنسبه للطول كيقطعوا لكم وكيخيطوا. هادشي اللي كاين. كنتمنى انها تعجبكم، وإلا عجباتكم خليو لي دي لايك. وصافي هنا غنكون شاركت معكم الكوزينه ديالي والسيجور. هنا الفيديو ديالنا غيكون وصل للنهايه ديالو. غنقول لكم خليتكم على خير حتى الفيديو قادم.